الإنسان عنده فضول بشغلة واحدة بس، النهاية. أحيانا ذكي كتير وأحيانا جاهل، وممكن يكون طيب وممكن خبيث، أحيانا بيكون ضحية وأحيانا الجلاد. اوعك وإياك تحسس حدا جوا إنك عم تبكي. أنا اللي ركبت جهاز الإنذار لهداك البيت، والشغلة بسيطة كتير، أنت بس قول موافق ورح نفجر الخزنة ونطلع. أصلا البيت بضيعة وما حدا ساكنه. قولي لي شو صاير لك؟ ما بدي إياك تلمسني. هدول الديون اللي علينا. يعقوب أنا ما بقدر. ما بعرف شو بدي أحكي معك. ولك أنت شرطي ولا أميجو؟ ما في شي ممكن يتغير. أنا نظيف، فيك تفتشني إذا بدك. اليوم الموعد يا بطل. ليك شفت الرسايل اللي بعثت لك إياهم هالمخلوقة؟ شو هدول يعني؟ ماما ماما، أنت واعي شو عم تطلب مني؟ أنا أخذت قرار وبدي أتطلق.